كل الناس النهارده بتقولك انا عايز ابقى انفلونسر، انا عايز ازود متابعيني، انا عايز ابدا اشتغل مع براندات. بس لحظه كده، يعني ايه انفلونسر اصلا؟ وبعدين هو كل واحد عنده 50,000 او 100,000 متابع يبقى كده مؤثر؟ ولا الشهره والتاثير حاجه تانية؟ تعال افهمك الموضوع. كلمة انفلونسر اصلا هي جاية من كلمة انفلونس، يعني التأثير. ظهرت الكلمة دي في عالم السوشيال ميديا بداية من 2010، ودي كانت دايما بتتقال على الناس اللي عندهم عدد كبير من المتابعين. بس مع الوقت وتقدم السوشيال ميديا بدأنا نلاحظ ان مش كل اللي عنده متابعين بيبقى بيأثر بجد. ليه؟ لانهم استخدموا التأثير بتاعهم بشكل غلط، بقوا يروجوا لأي منتج حتى لو مش حقيقي، بقى بيقولوا اي كلام طالما الحاجة دي هتجيلهم از جيفت او سبونسر. وبدأت من هنا الناس تفقد الثقة في الانفلونسرز كلهم. وده هنا هينقلنا لسؤال تاني تماما، هو مين بقى اصلا الانفلونسر الحقيقي بجد؟ خليني اصدمك واقول لك ان فعلا الانفلونسر مش بعدد الفولورز اللي عنده. الانفلونسر الحقيقي هو اللي رايه بيتسمع ويتحس، هو اللي لو جاء قال لك الكتاب ده كويس انت المفروض تروح تشتريه هتروح تشتريه، وهو اللي لو شارك معاك تجربه لحاجه حصلت له او حاجه هو بيجربها ده بالتبعيه هيأثر في قرار شرائك، وده اللي بيخليك تتأثر بيهم حتى من غير ما تقصد. واكبر غلط احنا كلنا بنقع فيه اننا بنفكر ان التأثير ده محصور بس على مشاهير السوشيال ميديا، لكن في الحقيقه هو اي حد فينا يعتبر مؤثر حتى لو كان في دايره صغيره من معارفك، لانك لو بتأثر على شخص واحد بس من دايره معارفك فتعرف في كده ان انت مؤثر. والتأثير كمان ليه تعريف علمي، وهو القدره على تغيير الرأي او سلوك شخص تاني، مش مجرد جذب انتباه وخلاص. بس السؤال بقى اللي احنا لازم نسأله لنفسنا دلوقتي، هل الناس اللي احنا بقى بنسميهم انفلونسرز لسه عندهم نفس التأثير ولا راحت عليهم دلوقتي بشكل جزئي؟ وده بقى اللي هنعرفه في الريلز اللي جايه. انا حامد حافظ، تابعني عشان ابني لك بيرسونال براندنج حقيقيه وفعلا تقدم تأثير للجمهور بتاعك، مش مجرد فقاعه على السوشيال ميديا.